l'impôt sur les sociétés. نشوفو ريزومي على كاع داكشي شفنا في الفيديو الاول، من بعد ندوزو نتريتيو 6ème بارتي و 7ème بارتي اللي بقاو لينا في الكور. شفنا نوشن دابليكاسيون، عرفنا بلي ليس كيطبق اسونسيالمون على لي سوسيتي دو كابيتال، كذلك لي سوسيتي هيبريد بحال صاغل. شفنا لا سيتي دو لامبو كيفاش كنحسبوها، ينطلق من طابلو دو ديتيرميناسيون دو ريزولتا فيسكال، élément réintégration déduction. من بعد شفنا liquidation de l'impôt اللي كدوز من 3 étapes. Première étape l'IS théorique, deuxième étape la cotisation minimale, troisième étape l'ISD. Cinquièmement شفنا paiement et régularisation de l'impôt. شفنا لو كا فاش يكون عندنا غوليكا كيفاش كنحسبوا لي زاكونت، وشفنا كذلك لو كا فاش يكون عندنا ليكسيدون كيفاش كنحسبوا لي زاكونت بروفيزيونيل. دونك هذه هي لا ديمارش ديال ليس. باش نكملوا هاد لا ديمارش هادي خاصنا ناناليزيو لي برودوي وناناليزيو لي شارج، وهذا الشيء اللي غادي نشوفو دابا في 6ème بارتي و 7ème بارتي. غادي نبداو بالاناليز فيسكال دي شارج، ومن بعد ندوزو لاناليز فيسكال دي برودوي، وهكا اون فوا كتعطيك شي تمرين في ليس غتكون قادر تجاوب عليه. Sixième partie, l'analyse fiscale des charges. قبل ما ندوزو التريتمون ديال لي شارج في البلان كونطابل غادي نشوفو جوج الحاجات مهمين. اول حاجه لي كونديسيون دو déductibilité des charges. يمتى كنقولوا لا شارج راه déductible. La charge doit être engagée dans l'intérêt de l'exploitation. خاص تكون ديك لا شارج liée à l'exploitation، خسرناها في l'activité ديال l'entreprise. نعطيو اكزامبل، مثلا salaire de dirigeant. بالنسبه للسالير دو ديريجون في ليس هو شارج déductible، حيت الديريجون عنده واحد فونكسيون في لا سوسيتي، يعني كيدير واحد الخدمه. مثلا السالير ديال الفيس دو ديريجون وما كيدير حتى فونكسيون في لا سوسيتي، هاد لا شارج خاص ندير ليها ريانتيغراسيون ماشي ديدكتيبل. اكزومبل اخر، فاكتوره ديال الماء ولا ديال الضو مي ديال الفيلا دو ديريجون غندير ليها ريانتيغراسيون. فاكتوره ديال الماء ولا ديال الضو ديال لا سوسيتي هي charge déductible. La charge doit être régulièrement comptabilisée. باش نقولوا comptabilisée يعني خاصها تكون عندها واحد l'écriture، يعني خاصها تدوز من الجورنال. الجورنال كان كيدار قبل مانيوالمون، مي دابا كيدار عن طريق لوجيسيال كونطابل، وعطا الله لي لوجيسيال كونطابل بحال مثلا ساج، بحال توباز وبزاف. La charge doit être traduite par une diminution de l'actif net. خاصها تكون ديك لا شارج او خاصها تاثر ديك لا شارج على لاكتيف. ناخذ اكزامبل باش نفهموا هاد الكونديسيون. بالنسبه للبيلون كيتكون من لاكتيف ومن باسيف. غادي ناخذ هاد البيلون ديال واحد لا سوسيتي، اكتيف موبيليزي 9000، اكتيف سيركيلون 1000، تي ا 3000، توتال 13000. فينانسمون بيرمانون اللي فيه مثلا فيه لي كابيتو مع ريزولتا عطانا 10000، باسيف فيه 2000، تريزوري باسيف فيه 1000، توتال 13000. ناخدو دو اكزامبل باش نفهمو هاد البرانسيب او هاد الكونديسيون. بروميير اكزامبل، خلصنا واحد الفاكتوره ديال الطو بار شيك، المونطون 2500 درهم. دونك بالنسبه للتي ا التريزوري اكتيف غادي تاثر، غادي تنقص ب 2500 حيت خلصنا هاد لا شارج هادي. في هاد الحاله شحال يبقى فيها؟ يبقى فيها فقط 500 درهم. دونك الا حسبنا التوتال غادي نلقاو بلي التوتال هو 10500. دونك راه الاكتيف راه تاثر، راه تنقص.
لهاد الجهه عندنا الريزولتا في الفينونسمون بيرمانون. هاد الريزولتا غادي ينقص حتى هو ب 2500. دونك الفينونسمون بيرمانون غتكون فيه 7500. دونك التوتال في الباسيف غادي يكون حتى هو 10500. دونك هاد لا شارج هي شارج ديدكتيبل. دوزيام اكزامبل واللي كيهمنا بزاف، acquisition d'un PC portable par chèque bancaire. شرينا PC portable par chèque bancaire. في هاد لوكا PC portable هو ماتيريال انفورماتيك داخل في لاكتيف ايموبيليزي. دونك لاكتيف ايموبيليزي غادي تزاد بشحال ب 3000 درهم. دونك لاكتيف ايموبيليزي عندنا 12000 درهم. او هاد البيسي بورتابل شريناه باغ شيك، دونك تريزور اكتيف غادي تنقص ب 3000 درهم حيت شرينا بها بيسي بورتابل. التوتال شحال هو 13000 درهم نيس، يعني التوتال ما تاثرش في هاد الحاله هادي. داكشي علاش فاش كنلقاو في لي زوبيراسيون اكيسيون دا ماتيريال انفورماتيك ولا دا ماتيريال ترونسبور كنديرو ليه انتيغراسيون. علاش؟ هاد البرانسيپ هذا. كذلك مثلا فاش كنشونجيو الموتور ديال واحد الكاميون، بحال شرينا واحد الكاميون جديد، دونك لا ريباراسيون او لاكيسيون ديال لي زيموبيلاسيون هاد البرانسيپ هو اللي كيمنعو. Deuxième, quatrième condition, autre condition, la charge doit être rattachée à l'exercice. ناخدو هاد l'immeuble ديال لا سوسيتي كتخلص واحد لا شارج في لو 1 11 2020. حنا خدامين في ليكزارسيس ديال 2020. هاد لا شارج هادي مثلا هي اللويي، كتخلص اللويي. غادي نشوفو 3 اكزومبل. الا كتخلص اللويي تريمستريال فهي كتخلص الشهر 11 والشهر 12 والشهر 1 في 2021. دونك الشهر 1 في 2021 هو شارج نو ديدكتيبل حيت ديال الاكزرسيس تاع 2021. فهاد لوكا كيفاش كنديرو؟ كناخدو المونطون فوا 1 داك الشهر اللي داخل في الاكزرسيس سويفون سور 3 على النومبر ديال لي موا توتال تريمستريال. ناخدو اكزومبل اخر لويي سيمستريال تخلصو الشهر 11 و 12 في 2020 و 4 mois في 2021. دوك لي 4 mois في 2021 خاصنا ندير ليهم ريانتيغراسيون. دونك ناخدو المونطون فوا 4 سور 6 على 6 حيت انا سيمستريال. اللويي انويل كنخلصو توجور لو موا 11 و 12 في 2020. هادو شارج ديدكتيبل مي دوك لي موا لي باقيين اللي غادي نخلصوهم في 2021 هما شارج نو ديدكتيبل كيتسموا شارج كونستاتي دافونس خاصنا ندير لهم ريانتيغراسيون. دونك في هاد لوكا غناخدو المونطون فوا 8 على 12. 8 حيت باقي لي 8 شهور غتخلص في 2021 نقسمو على 12. دونك هادو هما لي كونديسيون دي ديدكتيبيليتي دي شارج. يعني اي شارج كنشوفو واش هي شارج لي ليكزارسيس، واش هي شارج لي على الاكسبلوطاسيون، واش ديك لا شارج كونطابيليزي، عاد كنقولوا واش هي شارج ديدكتيبل ولا نو ديدكتيبل. كاينه حاجه اخرى اللي غادي نشوفوها هو le paiement en espèces. Les charges payées en espèces ne sont admises en déduction du résultat fiscal que de la limite de. نشوفوا في لوكا فاش كتكون عندنا TVA non récupérable لا شارج او لا ليميت هي او البلافون هو 5000 درهم TTC par jour par fournisseur و 50000 درهم TTC par mois par fournisseur. اش كنقصدو بهادشي؟ مثلا الا خلصنا واحد لا شارج اون اسبيس كنشوفو المونطون ديال ليسبيس مع هاد البلافون. الا فتنا البلافون كنديرو لا ديفيرونس ونحطوها في انتيغراسيون. شنو هما هاد لي كا فاش كتكون تي فينو ريكوبيرابل وكيكون هاد البلافون 5000 درهم هو البلافون اللي كناخدو. لوكا ديال الا خلصنا ديبلاسمون ميسيون ريسبسيون مثلا واحد الكادر ديبلاصا باش يقاد واحد الميسيون، لي كادو بوبليسيتير تاهما تيكونو بلافون بي تي تي سي، وكذلك لي شارج ليي
à la voiture de tourisme. يعني كاع لي شارج اللي كنخصو لا voiture de tourisme من حقنا نخدمو بهاد البلافون. ناخدو اكزومبل مثلا فاكتور دو ديبلاسمون تي تي سي ريغلي اون اسبيس، خلصنا 7000 درهم فهاد لا شارج. فلا شارج كونطابيليزي هي 7000 درهم، مي لا شارج ديديكتيبل فيسكالمون هي 5000 درهم. يعني ما خصكش تفوت هاد البلافون. في هاد الحاله كنديرو لا ديفيرونس اونتر 7000 و 5000 تعطيك 2000 تحطها في انتيغراسيون. مثلا الفاكتوره ديال لونتروتيان اي ريباراسيون ديال لا فواتور دو توريزم خلصنا تي تي سي مثلا 6000، كناخدو 6000 ناقص 5000، توجور كنحتفظو بلافون تي تي سي. الى نفس الفورنيسور في الشهر كامل فتنا هاد البلافون معاه 50000 درهم، ف داكشي اللي فتنا كنحطو في انتيغراسيون مثلا 70000 درهم، دونك 20000 درهم حطوها في انتيغراسيون كامله. دون لو كا دون تيفيا ريكوبيرابل، شحال هو البلافون؟ حيت غالبا اغلبيه تاع لي ستاجير كيغلطوا في هاد القضيه هادي، كياخدوا توجور 5000 او المونطون ناقص 5000. نو، بارفوا كناخدو المونطون ناقص هاد البلافون الجديد اللي غادي نشوفو. مثلا في لوكا ديال تيفيا فاش كتكون عندنا 20% فالبلافون هو 4166.67، ما خصناش نفوتو هاد البلافون. دونك كيفاش حسبنا؟ خدينا فقط 5000 سور 1.2، دونك كناخدو المونطون ناقص هاد البلافون، ماشي بحال قبيله خدينا المونطون ناقص 5000. الا كانت تيفيا 14% كيتغير البلافون، كانت 10% كذلك كيتغير البلافون، الا كانت 7% غيتغير كذلك البلافون. مثلا خلصنا هاد الفاكتوره ديال لو ب 5000 درهم اوغ تاكس اون اسبيس. 5000 درهم راه حنا فتنا البلافون اللي هو 4672، دونك غناخدو 5000 اوغ تاكس ناقص هاد المونطون نحطو في انتيغراسيون. نديرو بهاد القضيه هادي. ناخدو اكزومبل لا فاكتور ديليكتريسيتي ريغلي اون اسبيس 6000 تي تي سي. اتونسيون انا تيفي ريكوبيرابل. دونك كاين دو ميثود الاولانيه لا شارج كونطابيليتي هي 6000، غناخدو 6000 ناقص لا شارج ديديكتيبل فيسكالمون اللي هي البلافون فاش كيكون عندنا لو طو 14% اللي هو 4385. دونك لا ديفيرونس اونتر هاد لي دو غنحطوها في انتيغراسيون. هذه هي الميثود الاولانيه باش كتعطيك المونطون تي تي سي. اولا ممكن اول حاجه نديروها هي غير انتيغراسيون ديال تيفيا، حيت تيفيا هي ريكوبيرابل دونك هي شارج نو ديديكتيبل. غادي نشوفوا هادشي من بعد في التريتمون. نديروها نحطوها في انتيغراسيون، من بعد نديرو لا كومباريزون اونتر المونطون اوغ تاكس مع البلافون اوغ تاكس، الفرق نحطو في انتيغراسيون. دونك التوتال ديال هاد لي دو غيعطينا نفس هاد المونطون اللي هو 1614.04. دابا ندوزو للتريتمون ديال لي شارج. اول شارج غادي نبداو بها او لي شارج غادي نبداو بهم هما لي شارج ديكسبلوطاسيون، يعني لي شارج اللي كتخص لا سوسيتي بشكل دائم او كديرهم بزاف. ناخدو achat de marchandises, achat de matières premières, achat de matières et fournitures. نحطو قدامنا الطابلو. ناخدو اكزومبل الاول ريسبسيون. دونك achat de marchandises réceptionnées en hors taxe، دونك هي شارج ديدكتيبل اوكين غوتريتمون. يعني فاش كيعطيك في l'exercice achat de marchandises réceptionnées en hors taxe هي charge déductible. Achat de marchandises, de matières premières, matières fournitures non réceptionnées. Donc il y a charge non déductible نحطها في intégration. هذه كتسمى charge constatée d'avance، يعني لا charge خلصناها ولكن باقي ما وصلتناش، دونك هي charge constatée d'avance à réintégrer. Exemple الثالث achat de marchandises comptabilisé en TTC. دونك هاد تي في récupérable دونك خاصها تكون نورمالمون déductible en hors taxe. في هاد الحالة كنديرو انتيغراسيون لاش التيفيا، نحسبو التيفيا وكنحطوها في انتيغراسيون.
Exemple ثالث achat de marchandises sans facture. Donc هنا نورمالمون خاصنا نديرو انتيغراسيون توتال، ما عندناش شي فاكتور كتدل بلي داك لاشا ديالنا اولا نون كونطابيليزي، دونك نحطوها في انتيغراسيون. وردوا البال كاين الفرق بين سون فاكتور و الا مازال ما وصلتناش لا فاكتور. بارفوا لا سوسيتي كتستلم يعني كتشد السلعه مي لا فاكتور باقي ما صيفطهاش ليها لو فورنيسور، هي شارج ديدكتيبل، مي في هاد لوكا هي راه سون فاكتور، يعني الفاكتور كاع ما كاينه. achat de fourniture de bureau qui n'est pas été consommé à la fin de l'exercice, هادي كتسمى charge constatée d'avance. دونك نحطوها في réintégration. Exemple ثالث achat de marchandises, matières premières, matières et fournitures réglé en espèces مثلا 8000 dirhams hors taxe. فغناخدو البلافون بعدا نشوفو شحال هو 5000 سور ان بلس طون، غالبا لوطو تاع لاشا دو مارشانديز هو 20%، دونك ما خصناش نفوتو هاد البلافون هذا اللي هو 4166.67. دونك غناخدو 8000 ناقص هاد البلافون ونحطوها في ريانتيغراسيون، لا ديفيرونس ا ريانتيغري نحطوها هنا. ندوزو لكونط اخر achat non stocké de matières et fournitures. هاد الكونت فاش كنحطو فاش كنخلصو لي فاكتور ديال الماء ولا ديال الضو كنحطوهم في هاد الكونت achat non stocké. دونك هو déductible en hors taxe، دونك aucune au traitement. par exemple خلصنا واحد الفاكتور ديال لو ولا ديال الكتريسيتي، دونك هي déductible en hors taxe، ما كنديرو والو. مي اون تي تي سي خاصنا نديرو ريانتيغراسيون التيفيا. وهنا كنشوفو البلافون او لوطو تاع التيفيا 14% بالنسبه للالكتريسيتي، 7% بالنسبه للو. دونك كناخدو المونطون فوا لوطو سور ان بلس لوطو كهاديك التيفيا. دونك هذا هي التيفيا ماشي بلافون، هنا كتبو التيفيا. من بعد كنديرو ريانتيغراسيون التيفيا. Exemple ثالث achat non stocké de matières et fournitures réglé en espèces، مثلا واحد الفاكتوره ديال الكتريسيتي مثلا 8000، دونك ناخدو 5000 سور 1 بلس 14 باش نشوفو البلافون، ما خصناش نفوتو هاد البلافون حنا فتناه كما كنشوفو. دونك نديرو لا ديفيرونس اونتر 8000 وهاد البلافون نحطوها في ريانتيغراسيون. ندوزو لكونت اخر achat d'emballage. achat d'emballage ناخدو 3 اكزامبل. achat d'emballage perdu، دونك هو داك لومبالاج اللي كنديرو فيه البرودوي وكنصيفطوه على الكليون وكتكونسومو. مثلا قطعة البلاستيك، هاد لاشا هادي هي شارج ديدكتيبل aucune au traitement. achat d'emballage récupérable non identifiable. non identifiable يعني ما كاينش شي رقم ولا شي حاجه كتدل بلي هذا راه identifiable. مثلا البوطاغاز ما فيهاش شي رقم او شي اسم اللي كيدل بلي راه هي identifiable. غنشوفو الاكس فاش يكون ايدونتيفيابل اش كنعنيو بها. دونك هاد لا شارج هادي هي شارج ديدكتيبل اوكين او تريتمون. achat d'emballage récupérable identifiable، مثلا واحد الكونجيلاتور هذا غالبا تيكون فيه واحد السيري، غالبا كتقول عطيني الكونجيلاتور سيري 103 مثلا بحال هكا. دونك هذا راه هو ايموبيليزاسيون ماشي شارج، خاصنا نديرو ليه ريانتيغراسيون توتال. دونك هذا داخل في كلاس 2. لوكاسيون اي شارج لوكاتيف كونت اخر، يعني فاش كنكري
charge déductible mais en hors taxe. Toujours dans un compte اخر redevance de crédit bail. مي قبل نشوفوا اش كنقصدوا بالكريدي باي. توجور كريدي باي خاص يكون فيه 3 اكتور. عندنا جوج تاع لي انتربريز مع انتربريز مع لو كريدي بايور عفوا. دونك هاد لا سوسيتي خاصها مثلا واحد لا ماشين، كتمشي عند هاد لا سوسيتي هادي وكتشوف ديك لا ماشين اللي خاصها ولا داك الكاميون اللي خاصها، ومن بعد كتلتجئ هاد لا سوسيتي الماروك ليزينغ parmi لي سوسيتي ديال الكريدي باي، وكتقول لي راه خاصني واحد لا ماشين او الكاميون راه شفتو عند هاد لا سوسيتي هادي. من بعد ماروك ليزينغ هي كتمشي عند هاد لا سوسيتي باش تشري داك الكاميون. يعني كدير مع واحد الكونطرا كتسمى كونطرا دو فونت ولا كونطرا داشا. كونطرا دو فونت بين هادي وهادي وبين هادي وهادي كتسمى كونطرا داشا. من بعد داك الكاميون ولا داك الماتيريال كتصيفطو لونتربريز الفا لو برونور، ومن بعد لو برونور ابري فيرسي لي ريدوفونس لهاد لا سوسيتي. دونك بين هاد لي دو كاينه كونطرا ديال كونطرا دو باي اللي كتميز بفالور ريزيديال. هاد الفالور ريزيديال هي ديك لا فالور اللي ممكن هاد لا سوسيتي تشري بيه داك الكاميون في لا فان ديال الكونطرا، حيت داك الكاميون راه البروبريتير ديالو هو ماروك ليزينغ ماشي هادي، هي فقط كارياه. نشوف اكزامبل الاول. الغودوفونس اللي كنعطيو فاش كنشدو مثلا فييكول ايتيليتير، واحد الكاميون اللي كندير بيه الترونسبور ديال السلعه مثلا، ف هاد لي غودوفونس هما دي شارج ديديكتيبل اون اور تاكس وما كاينش بلافون، يعني اللي عطينا هما دي شارج ديديكتيبل. بالنسبه لا فواتور دو توريزم شارج ديديكتيبل مي اون تي تي سي، لا سوسيتي عندها حق دوز هاد لا شارج تي تي سي، مي البلافون هو 60000 درهم، خاصها تفوتو 60000 درهم. وبارفوا ممكن يكون البلافون قل على حساب ديك في او ديال ديك لا فواتور دو توريزم. الا كانت الفي او كبر من 300000 درهم ديك الساعه البلافون هو 60000 درهم. توجور فاش يكون في او فالور دوريجين ديال لا فواتور توريزم قل من 300000 درهم، فالبلافون هو ديك لا فالور سور 5 غالبا. entretien et réparation. نشوفوا دو زيكزامبل في هاد لوكا. الا درنا لونتروتيان اون ايطا، مثلا بدلنا غير اللون ديال واحد الكاميون، فهي شارج ديديكتيبل اون اور تاكس. الا بدلنا مثلا الموتور ديال واحد الكاميون اكسيدونتي، فهاد لا شارج هي شارج نو ديديكتيبل، راه بحال الا شرينا كاميون جديد. Donc, changement du moteur pour un camion accidenté est charge non déductible. Frais d'entretien d'un moteur du matériel en état. Maintenant, le moteur هذا ديال الكاميون مشينا غير دينا الميكانيك وصلحوه، فهاد لا شارج هي شارج ديديكتيبل. Attention, فاش كيعطيكم changement du moteur, donc كنحطوها في réintégration total. Mais la société عندها الحق دوز الدوتاسيون ديال هاد الموتور اللي شريت، حيت هاد الموتور حتى هو ايموبيلياسيون، يعني ممكن ندوز ليه الدوتاسيون. كنحسبوا الدوتاسيون كنحطوها في الديدكسيون. هادشي الا ما دوزاش الكونطابل، الا قال لك الدوتاسيون ني با كونطابيليزي كندوزوها في الديدكسيون. بالنسبه للمونطون كنحطو في انتيغراسيون. بريم داسيرونس كونت جديد. اش كنخرجو بالاسيرونس؟ نشوفو عندنا لا سوسيتي الفا 25 سوسيتي انونيم. هاد لا سوسيتي عندها مجموعه من الموظفين خدامين فيها، وعندها كذلك سلعه ماتيير بروميير ولي برودوي فيني ممكن و لي ماشين باش كتخدم. فلا سوسيتي الفا خاصها تحمي الموظفين ديالها وتحمي السلعه ديالها ولي ماتيريال ديالها مناش
من مثلا من لانسوندي، من الحريق، من الفول، السرقة، من لاكسيدون، الحوادث، من دي فينومين ممكن يوقعوا. داكشي علاش لا سوسيتي الفا كتلتجئ وكدير دي كونطرا مع مجموعة من لي زونتربريز داسيغونس، وعندنا مجموعة من لي زيكزامبل. ناخدو اتلانتا كاكزامبل. فلا سوسيتي الفا كدير مع مثلا كونطرا وكتفيرسي لها لي بريم على حساب الكونطرا. هاد لا بريم اللي كتفيرسي لا سوسيتي الفا هي شارج ديدكتيبل. علاش؟ حيت لي على الاكسبلوطاسيون. اين فوا كيوقع شي مشكل او شي حدث من داكشي اللي قلنا، فهاد لوكا لاسيغونس او اتلانتا اسيغونس هي اللي كتكلف. هنا كنهضروا على لانديميتي، واحد التعويض كتعطي اتلانتا لونتربريز او لا سوسيتي الفا. الا مثلا وقع داك الحريق او لا الا سال هاد الكونطرا، دونك هاد لانديميتي هادي هي برودوي، مي برودوي امبوزابل، خاص تحسب عليه لامبو. الا مثلا قال لك هاد لانديميتي نو كونطابيليزي كنحطوها في ريانتيغراسيون. دونك في الاول لا سوسيتي الفا كتفيرسي دي بريم هما دي شارج ديدكتيبل فاش كتسالي الكونطرا او فاش كيوقع داك الحدث. هنا اتلانتا كتدخل باش تعالج داك الحدث. دونك اتلانتا كتفيرسي لانديميتي لونتربريز، هاد لانديميتي هادي هي برودوي امبوزابل. كاين واحد لوكا اللي كتعطى بزاف اللي هو بريم داسيغونس دو في، التأمين على الحياة. هنا غادي نشوفو جوج تاع لي زيكزامبل. prime d'assurance de vie au profit du dirigeant ou d'un membre du perso. هاد لا بريم اللي كنفيرسيو هي شارج ديدكتيبل، كنفيرسيوها انيوالمون. دونك مثلا لا بريم اللي عطينا في 2020 هي شارج ديدكتيبل. بالنسبه ليكزامبل الثاني اللي كتعطى او بروفي دو لا سوسيتي، فهاد لا بريم اللي كنفيرسيو بروفي دو لا سوسيتي هي شارج نو ديدكتيبل، كنحطوها في ريانتيغراسيون واخا هي ليا الاكسبلوطاسيون، مي راه مازال لا سوسيتي غتستافد من واحد القضيه اللي هي déductibilité globale lors du décès de l'assuré ou à la fin du contrat. مثلا فاش كيتوفى داك السيد، علاش درنا l'assurance au profit de la société؟ غالبا هو الديريجون. فلا سوسيتي غادي يجيها واحد التعويض، مي عندها الحق دير ديدكسيون لكاع دوك لي بريم اللي كانت كتفيرسي من نهار دخل داك السيد حتى نهار توفى. دونك لا بريم داسيغونس دو في هو التأمين على الحياة. إلا كان او بروفي ديال واحد لي ممبر دو بيرسون، فهاد بريم او هاد لاسيغونس نهار كيوقع شي مشكل لهاد البيرسون فهو اللي كيستافد اولا العائله ديالو. اما هنا لا، فداك السيد علاش درنا لاسيغونس او بروفي دو لا سوسيتي غالبا هو الديريجون. علاش؟ حيت مثلا في لي انتربريز الصغار الا توفى الديريجون ممكن تاثر لا سوسيتي. داكشي علاش كنديرو هاد القضيه هادي، كنعطيو دي بريم سور لا تيت دو ديريجون au profit de la société. يعني نهار كيتوفى داك الديريجون راه لا سوسيتي هي اللي كتستافد من ديك لانديميتي، ماشي العائله تاع الديريجون. فهاد لوكا دوك لي بريم اللي كنعطيو كل عام كنحطو في ريانتيغراسيون، ولكن نهار كيتوفى نهار كتسالى داك الكونطرا اولا كتسالى داك الكونطرا لا سوسيتي كدير ديدكسيون لكاع دوك لي بريم اللي كانت كتفيرسي على داك السيد. دونك لا بريم ديال 2020 كنحطوها في ريانتيغراسيون. الا مثلا توفى داك السيد في ليكزيرسيس كنجمعو دوك لي بريم وكنحطوهم في الديدكسيون. وفيهم هاد لا بريم تاع 2020 ردوا البال، حيت بارفو تيقول لكم لا صوم ديال لي بريم اللي كنفيرسيو حتى ل 2019 هما 120,000 درهم.
ماشي 120,000 درهم اللي نحطو في الديدكسيون، مي 120,000 درهم زائد هاد لا بريم اللي عطينا في 2020. دونك كما شفنا لا بريم هي شارج ديدكتيبل، وشفنا لو كا ديال la prime d'assurance au profit de la société. Donc il faut كتشوف au profit de la société كتحطها في réintégration، و كنحطو في الديدكسيون لي بريم اللي كنا كنعطيو على داك السيد من نهار دخل حتى نهار وقع داك المشكل، او نهار توفى او نهار تسالات الكونطرا. ليكزومبل اللي شفنا الثاني هو لا بريم d'assurance vie au profit du dirigeant ou du membre du personne، هي charge déductible. Nous avons les autres charges. Études, recherche, documentation, publicité, transport, ado, des charges déductibles en hors taxe. Déplacement, mission, réception. فاش كديبلاصا واحد الكادر باش يقاد واحد الميسيون فشي بلاصه، فهاد لا شارج الا خلصناها هي شارج ديدكتيبل اون تي تي سي. دونك لا سوسيتي عندها الحق تدخل هاد لا شارج بالتي تي سي. والريغلومون اون اسبيس كناخدو البلافون ديال ديك لا شارج كما شفنا ناقص 5000 فقط. مثلا خلصنا ديك لا شارج اون اسبيس 7000 درهم تي تي سي، كناخدو 7000 ناقص 5000 كنحطو 2000 في ريانتيغاسيون. هنا ردوا البال الا تعطى لكم مونطون اور تاكس كناخدو المونطون فوا 20% كنحطو تيفيا في الديدكسيون. كادو لا كليونتيل ولا او سالاري، مثلا عطيناهم واحد البورتفوي، عطيناهم واحد التيشيرت ولا واحد الكاسكيطه، هما دي شارج ديدكتيبل اون تي تي سي، مي ا كونديسيون خاص هاد الكادو يكون بوبليسيتير، يعني تكون فيه السميه ولا اللوغو ديال لا سوسيتي. هادي اول حاجه، بحال دابا هادو فيهم السميه واللوغو. و لو بري يونيتير ما يكونش فيه 100 درهم تي تي سي. هادي تاني حاجه. الا اخترقنا واحد من هاد لي بلافون كناخدو المونطون توتال وكنحطو في ريانتيغاسيون. دون اوكترويي فاش كنعطيو الهبات، دونك هنا كنردو البال sans limitation pour les établissements reconnus d'utilité publique. هاد l'établissement كاين في الكود جينيرال دي زامبو هما دي شارج ديدكتيبل، يعني اي حاجه عطيتيها ليهم هي شارج ديدكتيبل. و زوفر سوسيال شارج ديدكتيبل مي دون لا ليميت ديال شحال كناخدو شي دافير اور تاكس فوا جوج كنقسموه على 1000. هذاك هو البلافون. و توجور كنشوفو الكونطابل شحال او لا سوسيتي شحال دارت وكنقارنو مع البلافون. الى البلافون صغير لا ديفيرونس ا انتيغري. كان البلافون الكبير مزيان كنقولو شارج ديدكتيبل. مثلا البلافون هو 5000 ولا سوسيتي عطاتك 4000، ف 4000 هي شارج ديدكتيبل. مثلا البلافون هو 5000 ولا سوسيتي عطات 6000، كناخدو 6000 ناقص 4000 ا انتيغري. و زوتر organisme charge non déductible. مثلا كلوب سبورتيف هكا شارج ديدكتيبل، شارج نو ديدكتيبل عفوا كنحطوها في انتيغراسيون. مي يقدر يزيد ليها لي زوفر سوسيال، ديك الساعه كتولي كنشوفو لا ليميت. سيرفيس بونكير هما دي شارج ديدكتيبل. سيرفيس بونكير مثلا فاش كيكون عندنا واحد مثلا لي فيت كوميرس كنمشيو كنديرو ليه لونكيسمون او لا لي سكونت، ف لا بونك كتنقص لنا واحد لا بارتي اللي كتسموا لي سيرفيس بونكير هما شارج ديدكتيبل. امبو اي تاكس
sont des prélèvements au profit de l'État et ils représentent des charges déductibles fiscalement à condition qu'ils soient liés à l'exploitation. Maintenant, taxe professionnelle. خاصهم يكونوا liés à l'exploitation. إذا كانوا غير ذلك réintégrer. l'IR TV récupérable هما impôts mais في هذا le cas non déductibles. Ce sont des impôts non déductibles fiscalement. نشوفوا droit de douane. L'exemple آخر يعني فاش لا سوسيتي كدير لامبورطاسيون ديال لي ماتيير بروميير ولا ديال شي ماشين كتخلص عليه droit de douane. Importation de matières premières. Droit de douane هما des charges déductibles. Aucune retraitement. Concernant un bien d'équipement, شرينا واحد لا ماشين charge non déductible mais ممكن ندوزو لها dotation ديال ديك لا ماشين ولا داك ليكيبمون اللي شرينا يعني كناخدو لا فالور دوريجين فوا لو طون سوا لينيير غالبا كناخدوها في ديدكسيون. Charge de personnel. Si exerce un travail effectif, charge déductible. الموظف عندنا داك الصالير اللي كنعطيوه ودوك لي شارج سوسيال اللي كنخلصو عليه هما دي شارج ديدكتيبل. العكس ريانتيغري. عندنا طونتيام سبيسيو كذلك كتعطى في ليزيكزارسيس هما دي ريمونيراسيون فيرسي à un administrateur considéré comme complément de salaire charge déductible. بالنسبة لي طونتيام سبيسيو أو les tantièmes ordinaires versés, هما des rémunérations versées à un administrateur assimilées à une participation au bénéfice, هما des charges non déductibles à réintégrer. Salaire de dirigeant, charge déductible. Tantièmes spéciaux, charge déductible. Tantième ordinaire versé, charge non déductible à réintégrer. Autre charge d'exploitation, maintenant jeton de présence, perte sur créance irrécoverable, à dos, cameline des charges déductibles. Nous dotation d'exploitation. Parce que la dotation d'exploitation, on a soit la dotation aux amortissements ou la dotation aux provisions. بالنسبة للدوتاسيون او زامورتيسمون كنديروها على كاع لي زيموبيليزاسيون صوف فوند كوميرس تيغا لي تي بي. الا مثلا التمرين عطانا بلي فوند كوميرس درنا ليه لامورتيسمون داك المونطون نحطو في ريانتيغاسيون حيت فوند كوميرس ما كيديرش ليه لامورتيسمون كيدير لو بروفيزيون. كيفاش كنحسبوا الدوتاسيون؟ كناخدو فقط فالور دوريجين فوا لوطو فوا ام عدد الشهور اللي دوزت في داك العام سيغ 12 نو دي موا ديال العام كامل. ديما كنشوفو البروراتا غالبا تيكون المشكل في البروراتا بالنسبه لي دوتاسيون مثلا تيقول لك دوتاسيون كونطابيليزي بار لو كونطابل هي مثلا خدا 5000 فوا 20%. وكنشوفو حنا دوتاسيون فيسكالمون ديدكتيبل ممكن داك الماتريال تشرا في شهر 7 دونك غناخدو في هاد الحاله 5000 فوا 20 فوا 20% فوا 6 sur 12 نحطوها لا ديفيرونس ريانتيغري. ديما كنردو البال لوطون. وكذلك بارفوا كاتنا اونتربريز نورمالمون خاصها دير لوطو لينيير وهي تبقى لوطو ديغريسيف فكناخدو ديك دوتاسيون كونطابيليزي ناقص دوتاسيون فيسكالمون ديدكتيبل الفرق ريانتيغري. نشوفوا هاد ليكزومبل اللي كتعطى بزاف في ليزيكزارسيس هو دوتاسيون اللي كتعلق بفواتير دو توريزم. بالنسبه لفواتير دو توريزم خاص نعرفوا بلي راه كاين البلافون ديال في او اللي هو 300000 درهم ولوطو هو 20%.
ممكن نشري فواتير دو توريزم بأكثر من هذا المونطون، مي حنا كنهضروا على دوتاسيون. كيفاش كنحسبوها؟ إلا فتنا هاد البلافون. بالنسبة للدوتاسيون ناخدو اكزومبل الأول، فواتير دو توريزم أكيز لو 1/1/2020، فالبلافون هو 60,000 درهم. كيفاش حسبناها؟ خدينا 300,000 درهم فوا 20% فوا 12/12. علاش 12/12؟ حيت هاد لا فواتور شريناها في الديبارت العام، دونك غدوز 12 شهر في 2020. البلافون هو 60,000 درهم. وغالبا في ليكزارسيس اللي عطاكم مثلا دوتاسيون دو فواتور دو توريزم هي مثلا 80,000 درهم، ما عطانا حتى شي انفورماسيون واحده اخرى، كناخدو 80,000 درهم ناقص 60,000 درهم، هذا هو البلافون. مي هاد البلافون كيتغير بارفوا. غنشوفو مثلا ديك لا فواتور دو توريزم شريناها ب 300,000 درهم، مي لو طون هو 15% في هاد لوكا. في هاد الحاله البلافون شحال هو 22,500. علاش؟ خدينا 300,000 درهم فوا 15% فوا 6 على 12. علاش خدينا 6؟ نفترض بلي هاد الانتربريز شرات هاد لا فواتور دو توريزم في لو 1/7/2020، دونك شحال غدوز في 2020؟ غدوز لو موان 7 8 9 10 11 12 6 شهور. حطينا 6 هنا على 12، دونك البلافون تغير في الحاله هادي. اكزومبل الثالث باش تفهمو اكثر، مثلا في او هي 200,000 درهم تي تي سي، لو طو هو 30%، فالدوتاسيون اللي خصنا ندوزو كنشوفو الا شرات هاد لا فواتور مثلا شرات في لو 1/1/2020، فالبلافون ديال الدوتاسيون هو 40,000 درهم. كيفاش حسبناها؟ خدينا 200,000 درهم 200,000 درهم، ما خديناش 300,000 درهم، حيت 200,000 درهم باش شريناها ما فتناش البلافون، كناخدو هاد المونطون فوا 20% ماشي 30%. فتنا البلافون كناخدو البلافون فوا 12 على 12. 12 على 12 علاش؟ حيت شرات في لو 1/1/2020، يعني دوز 12 شهر كامل في 2020، عطينا 40,000. ونشوفو الكونطابل اش دار ونقصو منها هاد 40,000 درهم ونحطوها في انتيغراسيون. دوتاسيون او بروفيزيون. بالنسبه لي دوتاسيون بروفيزيون كيديروا على فون دو كوميرس، تيران، لي تي بي، لي كريونس كليون، لي ستوك، ريسك، اي شارج. الا لقينا بلي البروفيزيون درت على واحد من لي زيمولاسيون مثلا ماتيريال انفورماتيك ولا ماتيريال ترونسبور، كنحطوه في انتيغراسيون، حيت لوجيكمون بالنسبه للماتيريال انفورماتيك كدير ليه لامورتيسمون ماشي البروفيزيون. دونك البروفيزيون كيديروا على هادو. Pour qu'il soit déductible, la provision doit être précisée et individualisée. Précisée à l'âge de l'heure. Chez le stock, chez le client, chez le TP, chez le terrain, chez le fonds de commerce, individualisée. ما خاصش يكون الجميع. مثلا كنلقاو provision pour dépréciation des clients، هنا كنديرو انتيغراسيون حيت دي كليون جميع، خاصنا نشوفو غير client par client. La provision se calcule sur un montant hors taxe. Parfois كتكون la provision déductible mais كتكون ب TTC كنديرو intégration TVA، كناخد le montant sur 6 TVA à réintégrer. La provision couvre une perte ou une charge déductible. La provision خاصها تكوفر لنا واحد لا شارج اللي هي déductible. مثلا كنلقاو provision sur l'IS هو impôt fiscalement non déductible، donc la provision sur l'IS حتى هي تكون charge non déductible. ديما كنشوفو داك البرانسيب اللي كيقول لو برينسيبال او لاكسيسوار سوي لو برينسيبال. الا كان لو برينسيبال كنديرو ليه انتيغراسيون حتى لاكسيسوار غنديرو ليه انتيغراسيون. ناخدو اكزومبل لي بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون، لي بروفيزيون بور بيرت دو شونج هادو كامل كنديرو انتيغراسيون. Les provisions pour risque d'incendie, réintégration, les provisions pour dépréciation des émulations amortissables qui maintenant ماتيريال ترونسبور ما كديرش لي بروفيزيون ا ريانتيغري. كذلك كاين لي بروفيزيون مثلا لوغمونطاسيون ديال لي بري ا ريانتيغري. دونك هادو اللي كتعطيو في ليزيرسيس بزاف. ندوزو لي شارج فينونسيير من بعد ما كملنا لي شارج ديكسبلوطاسيون. charge d'intérêt. فاش نقولوا charge d'intérêt يعني لي charge اللي كتعلقوا بين لا سوسيتي مع
لا بنك فاش كتشد لا سوسيتي المونطون د لا بنك كتفيرسي لها لي زانتيغي. هاد لي زانتيغي هما دي شارج ديدكتيبل يجدناهم على واحد لومبران. دونك لي زانتيغي لي زومبران هما دي شارج ديدكتيبل. كاين واحد الكونت اللي كتعطى بزاف هما لي زانتيغي دي كونت كورون. هاد الكونت كتعطى توجور. اش كنقصدو لي كونت كورون؟ نشوفو عندنا لا سوسيتي الفا مثلا بغات تكبر في لاكتيفيتي ديالها وخاصينها مجموعه من الحوايج. مثلا خاصها واحد الكاميون دو ماشين خاصها تشريهم باش بلي مود دو فينونسمون. ممكن تشريهم باغ لوطو فينونسمون فلوسها هي نيت اللي كتخلق من لاكتيفيتي ديالها اولا من لا بنك تشد مونطون د لا بنك امبران اولا باغ كريدي باي كيما شفنا اولا تسلف من عند لي زاسوسيي ديالها. وهنا كنهضروا على الكونت كورون لاسوسيي. ونشوف واش كنقصدو بالكونت كورون لاسوسيي. لي كونت كورون داسوسيي اولا الحسابات الجاريه للشركاء. هاد لي 4 بيرسون تجمعوا و قادو هاد لونتربريز قادوها كابيتال بيان سور. كل واحد جاب مونطون و تكريا هاد الكابيتال دونك تكريات لا سوسيتي. هاد الاشخاص او هاد لي 4 بيرسون عندهم شخصيه و لا سوسيتي عندها شخصيه، يعني كل واحد مستقل بذاته. ف اونتر هاد لي دو ممكن يوقعوا بزاف تاع لي زوبيراسيون. و دي زوبيراسيون كيكونوا كورون يعني كيديروا بشكل دوري بحال هكا بزاف المرات. لي زاسوسيي ممكن يسلفوا لونتربريز. لونتربريز ممكن تسلف لي زاسوسيي ديالها. هادو هما لي زوبيراسيون اللي كيوقعوا. هنا غادي نهضروا على الكونت كورون. اشنو هو الكونت كورون؟ ممكن نقولوا هو مثلا هو واحد الحساب اللي كنسجلوا فيه لوبيراسيون الاولانيه اسوسيي سلف لونتربريز سجل. لوبيراسيون الثانيه لا سوسيتي هي اللي سلفات لي زاسوسيي ديالها سجل باش ما يتلف ليهمش الحساب. حنا كنهضروا دابا على فاش لا سوسيتي كتلتجئ لي زاسوسيي باش يسلفوها، حيت هنا كنهضروا على لي شارج يعني لي زانتيغي اللي كتفيرسي لا سوسيتي. لي زاسوسيي هما دي شارج. فلوكا فاش لي زاسوسيي هما اللي كيفيرسيو لي زانتيغي انا كنهضروا على لي برودوي. وهاد لوكا غادي نشوفو في لي برودوي. حنا فقط دابا في لي شارج. ناخذ اكزومبل الاول. اسوسيي 1 سلف 500 الف درهم لونتربريز. الكابيتال هو مثلا 1 مليون. الانتيغي كيفاش كنحسبوه؟ كيما شفنا في مات فينونسيير كناخذ المونطون فوا لوطو. دونك الانتيغي هو شارج فينونسيير. توجور في التريتمون كناخذوا الانتيغي كونطابيليزي وكنقارنوا مع الانتيغي فيسكالمون ديدكتيبل. اشنو هو الانتيغي فيسكالمون ديدكتيبل؟ خاصو يتوفروا على 3 كونديسيون. بروميير كونديسيون خاص الكابيتال يكون توتالمون ليبيري. هذه هي كتسمى كونديسيون دو فون. الا ما كانتش هاد الكونديسيون بلا ما ندوز لي زوطر كونديسيون. اشنو هو كابيتال توتالمون ليبيري؟ يعني خاص هاد الناس كاملين يجيبوا هاد الكابيتال اللي هو 1 مليون درهم، حيت كتكون في الاول سبسكريبسيون. كل واحد كيقول غادي يجيب مثلا 20%، واحد كيقول غادي يجيب 15%، واحد كيقول غادي يجيب 50%، واحد 5%. هادي كتسمى سبسكريبسيون. من بعد كتكون ليبيراسيون، خاص داكشي اللي اتفقوا عليه يجيبوه. دونك خاص الكابيتال يكون ليبيرا توتالمون. الا كان بارسيالمون ولا 20% ولا 14% ولا 90%، دونك في هاد لوكا داك الانتيغي اللي كتفيرسي لونتربريز لهاد لي زاسوسي هو شارج نون ديدكتيبل ا انتيغري توتال. الى هاد الكونديسيون محترمه كندوزو لي دو كونديسيون لي باقيين. خاص لوطو اوتوريزي يكون كبر من لوطو ابليكي. الانتيغي كيما شفنا هو المونطون فوا لوطو. هاد لوطو ما خاصوش يفوت لوطو اوتوريزي. مثلا لوطو اوتوريزي هو 10% ولوطو ابليكي هو 6%. هادي مزيانه. الا فتنا لوطو اوتوريزي
كنحتفظوا بلو طو اوتوريزي هو البلافون. دونك لانتيغي فيسكالمون ديديكتيبل كناخدو المونطون فوا لو طو اوتوريزي، كنديرو لا ديفيرونس مع داك لانتيغي اللي تكونطابيليزا باغ لو طو ابليكي. هادشي غيبان لينا في التمارين بزاف. الكابيتال خاصو يكون كبر من الكابيتال اسوسي، يعني داكشي اللي تسلفات لاسوسيتي من عند لي زاسوسي ما خاصوش يفوت الكابيتال ديالها. هنا مزيان مثلا تسلفنا 500,000 درهم، 500,000 درهم هي أقل من 1 مليون. دونك لانتيغي كونطابيليزي هو 500,000 درهم فوا لوطو. إلا مثلا هنا كاينة 2 مليون، فلانتيغي كونطابيليزي هو شحال؟ هو 2 مليون فوا لوطو. مي لانتيغي فيسكالمون ديديكتيبل هو شحال؟ هو 1 مليون فوا لوطو. لا ديفيرونس أ ريانتيغري. Donc les intérêts du compte courant هما des charges déductibles mais à condition, à triple condition. خاص الكابيتال يكون توتالمون ليبيري ولا انتيغمون ليبيري ولا انتيغرالمون ليبيري نفس المعنى، ولا الكابيتال يكون كبر من الكابيتال اسوسي، ولا الطو اوتوريزي يكون كبر من الطو ابليكي. توجور كنديرو لانتيغي كونطابيليزي ناقص لانتيغي ديدكتيبل، يعطينا بوزيتيف نحطوه في الانتيغراسيون. perte de change فاش كنديرو المعاملات مع ليكسبور، مثلا فاش كنديرو سواء لاشا لامبورطاسيون ولا ليكسبورطاسيون، غنشوفو من بعد لي فونت كنهضرو على perte de change. مثلا فاش كنشريو سلعة في النهار الاول شرينا السلعة مثلا وكان كل دولار هو 10 دراهم، شرينا سلعة كريدي. النهار بغينا نخلصو لو فورنيسور اللي كاين في لا فرونس مثلا، هاد الدولار طلع ولا 11 درهم، دونك كاين واحد بيرت شونج ديال 1 درهم، دونك هاديك شارج ديديكتيبل. دونك في هاد الريغلومون كما قلنا الدولار طلع ل 11 درهم ولا 12 درهم، كان 10 دراهم النهار الاول فاش درنا لاشا، مي من بعد طلع هنا كنهضرو على شارج ديديكتيبل. في الفونت حتى هنا ممكن نهضرو على بيرت دو شونج. مثلا فاش كنبيع لواحد البيرسون في المانيا بات ليه في لادات فاش درنا الفونت كان الدولار ساوي مثلا اولا الاورو ساوي 10 دراهم، فاش غيخلصني الاورو نزل ولا 7 دراهم، دونك هنا كاين واحد 3 درهم ديال بيرت في لادات دو بييمون. autre charge financière هما دي charges déductibles. dotation financière كذلك charge déductible، خاصهم يكونوا hors taxe ويكونوا liés à l'exploitation. VNA des émulations CT فاش كنبيع مثلا واحد الكاميون كندوز هاد ليكريتور كما شفنا في بروميير اني. هاد ليكريتور كندوزها فاش يكون هاد الكاميون باقي ما امورطاش، دونك VNA amortissement matériel de transport. دونك هاد VNA هي charge déductible. Subvention accordée, autre charge non courant، هادو كاملين دي charges déductibles. كاين لو كا ديال البيناليتي. بروميير كا فاش كتكون هاد البيناليتي ولا هاد الماجوراسيون، بارفوا كيعطيك ماجوراسيون كتكون اونتر لونتربريز مع لو كليون ولا اونتربريز مع لو فورنيسور، هنا هاد لا شارج كتكون شارج ديدكتيبل. فاش كتكون بيناليتي ولا ديك الماجوراسيون اونتر لونتربريز مع ليطا، فهاد لا شارج كتكون شارج نو ديدكتيبل ا ريانتيغري. مثلا اخترقنا الضوء الاحمر، مثلا ما خلصناش لاكونت الاول في وقته، غتجينا واحد الماجوراسيون هي شارج نون ديدكتيبل. بيناليتي هي اموند فيسكال شارج نون ديدكتيبل ا ريانتيغري. هادشي اللي كاين في لي شارج. ندوزو اوتر اوبيراسيون كتعطيو
مع les charges l'exercice achat d'un micro ordinateur achat d'un camion بحال هكا هي charge non déductible car il s'agit d'une immobilisation corporelle et non une charge ou كنديرو déduction dotation كما شفنا دونك جوست هاد التريتمون كيدير هنا اول حاجه رينتيغراسيون توتال ديال لا فالور دوريجين من بعد كنديرو déduction ديال دوتاسيون valeur d'origine fois l'auto fois M sur 12 toujours avance sur salaire la avance je donne le client donc l'avance là هو charge non déductible l'avance n'est pas une charge c'est une créance envers le personnel à réintégrer caution versée الضمانات هادو كنعطيو هما دي شارج نو ديدكتيبل هي كريونس ماشي شارج réintégrer acquisition rachat de droit de bail هي charge non déductible نشوفوا la comparaison entre la voiture de tourisme مع la voiture utilitaire ردوا لي على بال مزيان هاد القضيه هادي اول حاجه نشوفوها لي غودوبونس اللي كنعطيو لي غودوبونس اللي كنعطيو على voiture de tourisme هما ديدكتيبل اون تي تي سي وكاين البلافون ديال 60000 درهم الى في او فايتها 300000 درهم بالنسبه للفواتور يوتيليتير هاد لي غودوبونس اللي كنعطيو هما دي شارج ديدكتيبل مي اون اور تاكس يتعطاو تي تي سي كنديرو انتيغراسيون لتي في هنا عطاو بلوغ تاكس ديدكسيون تي في هنا البلافون ما كاينش يعني اللي عطاتي 60000 70000 80000 اللي عطيتي على حسب الكونطرا بينك وبين ديك لا سوسيتي فاكتور دو غازوال اونتروتيان اي ريباراسيون يعني كاع داك لي شارج لي لهاد لا فواتور دو توريزم هما دي شارج ديدكتيبل اون تي تي سي يتعطاو بلوغ تاكس تي في ا ديدوير car la TVA non récupérable. Le cas de la voiture utilitaire, facture de gasoil, entretien et réparation, on des charges déductibles mais en hors taxe. Là, j'ai fait une TVA récupérable. T'attends pour TTC, la charge au TVA à réintégrer. Les dotations aux amortissements, qui me chfna, c'est la voiture de tourisme, qu'on a de la valeur d'origine, TTC, fois in, fois temps sur 12. هذه هي دوتاسيون ديدكتيبل فيسكال بالنسبه للفواتور يوتيليتير ولا ماتير انفورماتيك ولا بحال هكا دوتاسيون هي فالور دوريجين مي اون اور تاكس فوا ام فوا طون فوا سور 12 كذلك بالنسبه للبلافون انا ما زدتوش بالنسبه للبلافون الا خلصنا لا شارج هنا اون اسبيس كناخذوا داك المونطون ناقص بلافون تي تي سي ناقص 5000 هنا لا كناخدو داك المونطون ناقص البلافون مي البلافون كنردو اوغ تاكس دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي شارج لا بارتي 7 لاناليز فيسكال دي برودوي نحطو البلان كونطابل حدانا ونتريتيو هاد لي كونط فوند دو مارشانديز فوند دو بيان اي سيرفيس بحال كنشوفو واش بنا لا مارشانديز في المغرب كنشوفو سي لا مارشانديز ليفري برودوي امبوزابل يعني لو كليون شرا السلعه وتوصل بالسلعه ديالو وصلاتو السلعه سي لا مارشانديز اي نو ليفري برودوي نو امبوزابل السلعه مازال في لا سوسيتي يعني لو كليون شرا السلعه مي مازال ما صيفطناهاش ليه برودوي كونستاتي دافونس كيتسمى داخل في كلاس 4 ماشي في كلاس 7 ا ديدوير كنحطو في ديدكسيون parfois كنعطيكم هاد ليكزامبل ديال الريغلومون اون اسبيس مي في هاد لوكا في الفونت لو كليون فاش كيخلص لنا السلعه كاين بلافون بالنسبه للفونت ما خصناش نفوتوه الا فتناه كتجينا واحد الغرامه ديال 6% مثلا 30000 درهم ريغلي اون اسبيس غناخدو 30000 درهم في 6% ونحطوها في ريانتيغراسيون علاش حيت فتنا البلافون ديال 20000 درهم الا كاين 40000 درهم ناخذ 40000 درهم في 6% كانت المهم اي مونطون فايت 20000 درهم كناخذ داك المونطون في 6% الا كانت ديك الفونت اون اسبيس والمونطون هو 15000 درهم برودوي امبوزابل
الى بعنا à l'étranger. هنا كنردو البال pour les 5 premières années à partir de la date de première exportation produit non imposable. مثلا حنا خدامين في l'exercice ديال 2020 و لا سوسيتي بدات l'exportation في 2017. ف 2017 تكون مافيه، 18 مافيه، 19 مافيه و 20 مافيه. دونك داك الشيء دافير غنحطوه في ديدكسيون ماشي برودوي امبوزابل. ما غاديش نحسبوه على لامبو حيت هو مازال اكزونيري. الا فتنا 5 ans غادي يكون برودوي امبوزابل. وهنا في لا سي ام هاد البرودوي الا كان نو امبوزابل غادي نقصوه حيت كيكون عندكم شي دافير توتال فيه واحد لابارتي دات في المغرب وواحد لابارتي دات ليكسبورطاسيون. ديك لابارتي اللي دات في ليكسبورطاسيون كنديروها بناقص، دونك شي دافير توتال ناقص شي دافير على ليكسبور، وكنزيدو لي برودوي اكسسوار و لي برودوي فينونسيير لي دون اي سوبفونسيون روسي فوا 0.5% باش عطينا لا سي ام. فاش يكون داك شي دافير على ليكسبور امبوزابل فهاد لوكا كناخدو شي دافير توتال زائد سوبفونسيون زائد لي دون les subventions reçues زائد les produits accessoires زائد les produits financiers fois 0.5% كتعطينا لا سي ام. variation de stock de produits. فاش لا سوسيتي كتستوكي لي برودوي خاصهم يتيفاليو بلور كو دو برودكسيون، ما يكونش واحد الكوك كبير وما يكونش قل. مثلا الى الكونطابل كبر في لوكو راه لا سوسيتي اللي غتضيع، دونك ديك لا بارتي اللي كبر غادي نقصوها نحطوها في الديدكسيون. الى صغر في لوكو غادي ديك لا بارتي اللي نقص غادي نزيدوها نحطوها في الانتيغراسيون، حيت كل ما كانوا لي برودوي كبار كل ما تيكون لامبو كبير، كل ما كانوا لي برودوي صغار كل ما تيكون لامبو قليل. Immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même. L'entreprise مثلا كدير فابريكاسيون ديال بي سي بورطابل، واحد ديبارتمون خاصو لي بي سي بورطابل باش يخدم. ما غاديش تخرج على برا وتشري البي سي بورطابل، فقط كتاخد من ستوك ديالها بحال الا بعت راسها. دونك في هاد لوكا هاد لي برودوي هما برودوي امبوزابل خاصنا نحسبوا عليهم لامبو. وكاين اون تريتمون يطلب في التمرين، مي الا كان داك البي سي بورطابل ايفاليي بلور كو ريال ديك التكلفه ديالو. الا كبر الكونطابل في داك لوكو كنقصو داك المونطو اللي زاد، الا صغر في داك المونطو كنزيدو في انتيغراسيون. subvention d'exploitation autres produits d'exploitation بحال jeton de présence reçu reprise d'exploitation هادو كاملين دي برودوي امبوزابل. ندوزو لي برودوي فينونسيير ونبداو produits des titres de participation et des autres titres immobilisés. هادو كاملين معفيين، كاين واحد الباطمون ديال 100% حيت ديجا تخلص عليهم لامبو. دونك باش نيفيتيو لا دوبل تاكساسيون كنحطو هاد البرودوي في الديدكسيون برودوي نو امبوزابل. ليكزومبل ديال مثلا ديال الديفيدون و البوني دو ليكيداسيون. بالنسبه للديفيدون كيجي من واحد البرودوي او من ريزولطا اللي ديجا تحسب عليه لامبو، دونك خاصنا نحطو الديفيدون في الديدكسيون حيت ديجا تحسب عليه لامبو. بوني دو ليكيداسيون فاش كتليكيد على سوسيتي كتخلص لامبو، عاد كنفرقو على لي زاسوسيي داكشي اللي باقي، دونك راه ديجا تحسب عليه لامبو. بون دونك نحطو في الديدكسيون. غان دو شونج لاكس تا بير دو شونج. شفنا امتى كيكون عندنا بير دو شونج سوا في لاشا سوا في الفون راه نفس التريتمون. Donc, غان دو شونج هما دي برودوي فينونسيير امبوزابل، عكس ديال بير دو شونج اللي هما دي شارج ديدكتيبل. reprise financière transfert de charges produit imposable. intérêts et autres produits financiers. بالنسبه لي سانتيري شنو هما؟ عندنا لونتربريز مع لا بنك مع ليطا. لونتربريز كتبلوكي مونطون في لا بنك مثلا، ومن بعد لا بنك كتحسب لانتيري
اللي كيساوي المونطون فور الطون، هذا كتسمى لانتيغي بروت. والانتيغي بروت ممكن نقولوا بلي كتكون من لانتيغي نيت زائد واحد لا تاكس تي بي ار اف، تاكس سور برودوي دو بلاسمون ا روفوني فيكس. دونك لانتيغي فيه دو بارتي. هاد لانتيغي اللي كنشوفو في ليس غالبا كتحسب لوطو ديال 20% نون ليبيراتوار. داكشي علاش الا عطانا لي زانتيغي بالمونطون نيت في لابليكاسيون كنقسمو على 80 فوا 20 باش تعطينا كريدي دامبو. المهم غنشوفو هادشي من بعد. عقلوا على طون ديال 20% نون ليبيراتوار. نون ليبيراتوار يعني هاد الغوفوني مازال ماشي حر، يعني مازال غادي نديكلاريوه مرة أخرى. عكس فاش يكون طون ليبيراتوار تيكون داك الغوفوني كتخلص عليه لامبو مرة وحدة صافي وما كديكلاراش مازال. لا بنك كتفيرسي لا تاكس ليطا، من بعد كتفيرسي لانتيغي نيت لونتربريز، وهذه كتسمى لا روتوني على السورس. لا روتوني على السورس يعني لامبو تقدر تعمل مصدر اللي هو لا بنك. لا بنك هي تكلفات في هاد لوكا هذا، لا بنك مشات عطات لامبو ليطا. هنا اللي كاين من هنا هو هاد لانتيغي بروت. هاد لانتيغي بروت هو برودوي امبوزابل، خاصنا نحسبو ليه لامبو. مي كما كنشوفو راه ديجا حسبنا عليه، ديجا تقتطع منه واحد لامبو بعدا. ليطا كتقول لك اي غوفوني كيطبق عليه الطون نون ليبيراتوار واخا ديجا انت حسبتي عليه لامبو، خاصك ديكلاريه بالمونطون بروت مره اخرى. مي من بعد ما غاديش تضيع، حيت غادي نقصوا لك هاد لامبو اللي خلصتي في ليطاب ديال ريغولارياسيون كما شفنا في الفيديو الاول. دونك برودوي امبوزابل او مونطون بروت، وكنحسبو كريدي دامبو وكنحطوه في الجنب مونطون بروت فوا 20%، حيت هاد المونطون بروت فوا 20% اللي هو كريدي دامبو غادي نحتاجوه في ليطاب الاخيره في الريغولارياسيون كما شفنا. نديرو لامبيلاسيون سور ليس. الا تعطى هاد لانتيغي بالنيت ف الكونطابل بحال الا نقص في البرودوي، دونك غناخدو المونطون بروت اولا المونطون نيت، عفوا المونطون نيت حيت هنا لانتيغي تعطى بالنيت، غناخدو المونطون نيت فوا 20% سور 80%. هاد المونطون اللي عطانا غنحطوه في ريانتيغراسيون اول حاجه، و من بعد غنديرو لامبيوتاسيون في اخر ايطاب في الريغولارياسيون. ندوزو لي برودوي نو كورون. Produit de cession, d'immobilisation, subvention d'équilibre, autres produits non courants, reprise non courant, هادو كاملين de produits imposables. غنشوفو هاد لوكا ديال لي ديغريفمون دامبو فقط. في لوكا فاش يكون لامبو ديدكتيبل يعني هاد ديغريفمون دامبو جا من واحد لامبو اللي هو ديدكتيبل، مثلا لا تاكس بروفيسيونيل، اولا لوكا فاش كيجينا هاد ديغريفمون دامبو من واحد لامبو نون ديدكتيبل، مثلا ليس. ف ديغريفمون دامبو على فاش يكون على امبو نون ديدكتيبل كنحطوه في ديدكسيون برودوي نو امبوزابل. فاش كيجينا من امبو ديدكتيبل كنحطوه في او ما تكتبوا والو برودوي امبوزابل اوكين روتريتمون. وهاد لوكا غادي نزيد لكم واحد القضيه كما شفنا في لا سي ام. بالنسبه لا سي ام كنزيدوا لي ديغريفمون دامبو الا كانوا هاد لامبو جايين من واحد لامبو ديدكتيبل. هادشي اللي كاين في لي برودوي. دونك هكا نكونوا سالينا تريتمون ديال لي برودوي وديال لي شارج، وهنا غادي يكون عندكم واحد الباكاج اللي ممكن تقادو به اي اكزرسيس كما كان.